عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال. كنقترح عليكم وصفة ديال لي بانكيك بحبيبات الشوكولا، لي بيبيت شوكولا. اذا عندنا في مقادير ديال لي بانكيك غنحتاجو 3 البيضات اللي كنفرقوا الصفر على البيض كما كتشوفوا. دونك غندير الصفر بوحدو والبيض بوحدو. غادي نحتاجو ايضا 120 غرام ديال الدقيق الفورص. غادي نحتاجو الملح، كاس ديال الحليب كنعبرو بكاس العنبه، 30 غرام ديال الزبده مذوبه. غادي نحتاج 2 معالق ديال السكر سنيده، نحتاج واحد الساشي ديال السكر فانيلا. غادي نحتاج ايضا 2 ساشيات ديال الخميره ديال الحلوى، وغادي نحتاج واحد المعلقه ديال المزهر. والتزيين ديال هاد لي بانكيك غنحتاجو حبيبات الشوكولا. دونك لي بانكيك العاديين غادي نستغناو على الحبيبات الشوكولا. اذا ندوزو نشوفوا طريقه التحضير. اذا اول شيء كناخذوا ابيض البيض وكنضربوه مزيان حتى كيطلع، ونحتفظوا به في اناء اخر. كنديروا الصفار ديال البيض وكنضربوه مع السكر سنيده يعني حتى كيبيض لينا الخليط. ثم كنضيفوا السكر فانيلا، ثم غنضيفوا مزهر حنا كنخلطوا، وغادي نضيفوا الكاس ديال الحليب دائما حنا كنخلطوا. غادي نضيفوا الدقيق حنا كنخلطوا دائما، ونضيفوا الخميره يعني جوج ساشيات ديال الخميره الحلوه. دائما كنخلطوه حتى كيتخلط لينا الخليط مزيان، ونتلاقاو باش نكملوا باقي الوصفه. كما كتشوفوا هادو هما الخليطين بزوج، صفار البيض وبياض البيض. دونك غادي نبداو نضيفوا خليط بياض البيض لاصفر البيض، وحنا كنحركو بشويه يعني من التحت للفوق بالطريقه الفنيه اللي هي من التحت للفوق، وحنا كنحركو بشويه باش ما ينزلش لينا ابيض البيض. بعد ما خلطنا الخليطين بزوج غادي نضيفو دابا الزبده، ودائما غادي نخلطو بشويه كما غتشوفوا. صافي وغنغطيو هذا الخليط ديالنا ونخليوه يرتاح تقريبا نص ساعه، ونتلاقاو باش نطيبوا لي بانكيك ديالنا. كناخذ مقله اللي تكون ما كتلصقش وكنوضعوها على النار، وبعد ما كتسخن شويه كنكبوا فيها خليط ديال البانكيك كما كتشوفوا كيجي شويه ثقيل. صافي وكنحاولوا ان نمشي مغرفه نوزعوه باش نعطيوه الشكل دائري مقاد. ثم غادي نرشوا حبيبات الشوكولا، وغادي نطيبوا البانكيك ديالنا من الجهات بجوج، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال لي بانكيك ديالنا. دونك كيجيو على هذا الشكل كما كتشوفوا. انا هنا قدمتهم مع صوص شوكولا، زينتهم بلا صوص شوكولا والسكر كلاصي. دونك نتمنى تجربوهم ويعجبوكم، وما تنساوش ترسلوا لي تطبيقاتكم، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه عندكم، واشتركوا بالقناة باش توصلوا دائما بجديد وصفاتي بالصحة والراحة.